قربة وطاعة لله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا ولدنا صفوة الله. السلام عليك يا وارث نبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين ولي الله. السلام عليك يا ابن محمد المصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا رسول الله وابن الصالح والوتر الموجود. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة فتنت ولعن الله أمة ظلمت ولعن الله أمة سمعت بذلك ورضيت به. يا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة. لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها. لم تلبسك من مدلهمات ثيابها. أشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين وتوحيد. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرزي الزكي العادل المهدي. أشهد أن الأئمة كلمة التقوى وأعلام الهدى والمروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سير وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم.